عقيل الشاب حسن القبيط رحمه الله من قراء سورة الفاتحة. قبل ما روحي تفارق للجسد لو أغمض العين ودي أذروف دمعة واحدة للأخوة صيح يا حسين على الأخوة صيح يا حسين والله ما تفارق خيالي صورتي بعمري ولسنين ليت عميت عن مني ليت قبل صابني البيت قبل ما روحي تفارق للجسد لأغمض العين ودي أذروف دمعة واحدة للأخوة صيح يا حسين وياي للأخوة صيح يا حسين والله ما تفارق خيالي صوري تبعوري ولسني ليت عميت عن مني ليت قبله صابني البيت والله ما تفارق خيالي صوري تبعوري ولسني ليت عميت عن مني ليت عميت عن مني ليت قبله صابني البيت ليت جسمي قطعته السيوف وقبل حزب من حاري الباتق ليت صدري قبل صدره داس التخيول العدة قد صدري الحافر داس التخيول العدة ورد صدري الحافر والله ما شفت بحياتي راح عمري عشت بالها شفت عصرت أم فاطم والضلع منها تهشى والله ما شفت بحياتي والله ما شفت بحياتي راح عمري عشت بها شفت عصرت أم فاطم والضلع منها تهشى شفت من ميح راب أبويا شطر راسه ابن ملجا شفت أخويا الحسن بعده قطعات شاب دم نسم قطعات شاب دم نسم يعرفوني هل يجوني يعرفوني هل يجوني اسمي أم الصبر زينب وأم المصيبة
وحشة داري كل دياري سافر وكل الحباب يبعن أروق طيب سافر وكل الحباب يبعن أروق طيب أمنياتي في مماتي تحضر أهلي وأخوتي كلهم يودعوني ينتهي حسين جنبي الحين ليتي حضر بالفضل وشاهد عيوني ودي قبره لو أزوره قبل موت الكربلة حسين ودوني قبل موت الكربلة حسين مذبوحني حضرته عطشانني تركته يصرخ أحق جدي أنا عطشان وما سقوني خويا عزيز وغالي دايم ترى بخيالي ما تهنى لي شربة ولا يهدأ دمي عيوني ما حد حضر لموته ما شيعوه خوته واني هلي هلي بقوا كلهم يشيعوني واني هلي هلي بقوا كلهم يشيعوني ويا عباس وفي الباس كربلا عني بقى للقربة خلاني ويا عباس وفي الباس كربلا عني بقى للقربة خلاني وياه والله منساه دائما ذكره يظل ينحج به لساني نشيد بصوت قبل ما اموت ما يردني بالفضل ولي ما ينسى الشام خويا معروف كل المآسي موصوف لا تتركوني يا اخوتي في موتتي غريبة وانا كان يدفنوني وتفارقك عيوني حتى في موتي من كتب اتجرع المصيبة حتى واني في قبري اكتم ألم في صدري حتى هواني في قبري اكتم ألم في صدري عن دار جد بعد مستوحش وكئيبة عن دار جد بعد مستوحش يا وسل قبر بالنجف هذي صرختي طوية يا علي كنا نغترب نبقى بالترب أنا وأخوتي طوية يا علي وهذي المحبي يلل البلادي في لهفة يحضر يا بويا الزيارة يا بويا تعنوا لعباس والحسين وني قبري يبقى في حسرة ومرارة وني قبري يبقى في حسرة تلثم الضريح بالحزن تصيح تلثم الضريح بالحزن تصيح تدخل الصحن بويا يا علي واني مشهدي دعم يبتدي وقف فيها بويا يا علي يظل صحني خالي بطول الليالي ودوم الأعادي يريد اغتيالي يا بويا غريبة ولا عندي والي وحتى في موتي أصيح على حالي وحتى في موتي نياتي في مماتي تحضر أهلي وأخوتي كلهم يودعون ليته حسين جنبي الحين ليت يحضر بالفضل وتشاهد عيوني مذبوحني حضرته عطشانني تركته يصرخ أحق جدي أنا عطشان وما سقوني خويا عزيز وغالي دايم ترى بخيالي ما تهنى لي شربة ولا يهدأ دمع عيوني ما حد حضر لموته ما شيعوه خوته واني هلي هلي بقوا كلهم يشيعوني واني هلي هلي بقوا